مساء الخير عليكم، كيف حالكم؟ ان شاء الله كويسين يا جماعة، ان شاء الله تتمتعوا بصحة جيدة يا جماعة. في وقت الحالي يا جماعة، بينما كنت انا بعمل بتصفح في القناة بتاعي وبشوف الجديد وما هنا، فلقيت ان الناس يوتيوب يا جماعة عملوا لي رسالة يا جماعة. الرسالة طبق من الذهب يا جماعة، رسالة طبق من الذهب والله. فتتخيل يا جماعة يعني تكون قاعد لمدة كم من غير ما تطلع شنو، ما تلقى الرسالة. كويس، فانت قاعد في امان الله وناي تلعب في تلفونك، بتجيك رسالة في ايميل، يعني رسالة من الذهب، يعني فيها كلها ارشادات وفيها معنويات ورفع المعنويات. يعني لا يا مسكين، انا معنويات، يعني انا بفتكر يا جماعة ان الناس يوتيوب والعملاء بتاع اليوتيوب يا جماعة الموظفين بكون ملوا علي، بكون ملوا مني، حسوا بالملل يا اخي. ما في انجازات يا اخي والله، يلا والله ما في انجازات. فعلى كل حال فهم قبل شوية يا جماعة قاموا عملوا لي شنو، قاموا رسلوا لي رسالة في الايميل، قال لي شوف قناتك وانت انجازاتك بتاع شهر 10 وانجازات عجيبة وعظيمة واستمر والدنيا استمر. قال له استمر، قال له مشيت كويس في الشهر هذه حققتها، ها؟ قال له حققتها في الشهر هذه يا جماعة. سبحان الله، انا كنت متأكد انه كانوا شنو، كان هم يتملوا مني يا جماعة، لأنه يا جماعة ما ممكن واحد يكون سنة وقاعد كل يوم نتعبله في قناته ولا نتعبله في الشغل وفي النهاية ما فيها إنجازات. فإذا يومنا لما ينجز كلنا نمشي نبارك له. دي حصلت لي أنا، يعني الناس يوتيوب لما ملوا مني حسوا بالملل تجاه قناتي يا جماعة. الليلة عمل له رسالة، قال له يا أخ بارك الله فيك يا أخ، قال لك أرق قلت ابن منا. والله يا خيتو ما قادر أقول شيء، ما قادر شنو يا جماعة أقول شيء. فخلاص زي ما قالوا وخلاص. لكن اللي كويس منها يا جماعة فيها حاجات تحفيزية. الرسالة اللي كويس كلها منها كان فيها حاجات تحفيزية جدا. بشكرهم على هذا الشيء، لأنه أعطوني حاجات ما كنت بيعرفهم، معلومات أنا ما كنت بيعرفهم. فالحمد لله، شكرا لهم وشكرا لكم انتم. تحيات.